مس كنتي كون وذاك غادي توالين لوانا يزول في لوانا نصوف يسون سهيله مينوث تذينت زلا غنسقر ذي الشيء ونا كذا نفقاو نقيت لي نيدنا غنكلس اي نقلان ذا مينوث ذا جديد ذا قلنا سرثين تمورت الجزائر يوكن ادنوغال شطوح غار ثمور ثقي عندها تصيغ فلان ايقلان تصوين العالي ذا غني قلان الى قدني اين العالي قدني ذا اين اين يخص الشطوح نكون نسالم كان يستذولينا قلنا يوكن وكذا حكم انت مورث وكذا قلنا دي تقشوش الحكم ادسلن ايو كذوذ ادوالين امشي تخميما ادوالين ذا شو ايك خصن نوثني زران ذا شو خصن مي وبغانا راه ادسلن كليت نسمك ثيثني دم كل باس ياكل نفقاولنا ما بغانا السقمن ما بغانا يعني ذا مقلنا ندير الخصاص اثن كل شيء فان قارم تيدفون ويوكا دي السوالين قارم تيدي نفقاون تروحون على المغاربيه مكولاس الساقي هي نغال ريون بحريش ساعه نزل ذا مقران ذي معيشتنا ذي ثوثرتنا اللي ضغا القرايه نغ ترفقا ذي تمورت الجزائر ترى ما كومش لحاله يغرفزن لحاله اللي كولات لي مويان يسعان ذي تمورت الجزائر نزمر دنيني ما تسكننا كني ذي لو ان تي في نغاجرنا 8 ذي لو ان تي في نهار اليتيمه قرن الجزائريين دوالي ما مش توفا بيان مش كل شيء لها مش كل شيء شاعل خاطر نروح ناريو ثراديو وغرفز ناسين ديال الجزائر ثمان ناقط ثني فيلمين اسكو اكاكي يعيشن الا ياكو غرفز تمورثن للجزائر اسكو لو كنا نروح الساقي ثورا بعض التغيوانين يقلان ذي تبسان ثغيوان تقلان ذي الطرف ثغيوان تقلان ذي بلعباس بعض التغيوانين يقلان ذي ورقلان ثغيوان تقلان ذي تزوزون ثغيوان تقلان ذي تسمسيلت ادنف اكني اثلا تسويعث اكني الا يغرفزن اكني اسعان تاويلاث اميش تمورت الجزائر والسناقيه طناقي قلان يعني كوفيد 19 اسكوس وجدني ما ننسنا لا اشحال ياقي قارنا نغادا قلنا نفذا نسفاكسيني اراشي غورداني مشطح نغاراشي مشطح ولكن هذو غالنا ليكول لو 21 سبتمبر كي شفا مياك سيتي بريفو هذه لا رونتري سكولير نغتو غالي نغار ساغرفاز اسن 7 ذي سبتمبر ارن صار 21 سبتمبر يسقسينا كاكو هاني دنفكين نفقاو لنا ساقي نهضر حتى في مورا النظام نمشي وجزن نمشي لي فاكسان دا الحال ذي مليون نيك فاكسينين اندا ثلا ثمورة الجزائر ذكوان شتاكي اسكو ما نشقع راونا غير صغار فاز ماشي يعني نشقعري وكنا دوغال نهلشين ونشقعري وكنا دوغال خصن ونشقعري وكنا دوغال تخميم عافي النظام ماشي عاف القرايه ماشي عافين ادن المذن اراد داوين اراد دي السنن ادنو غالي هيك وعرفت مسالاكي سي الجهه يساذفو كي نخدم كلاس نهضر في الجهه ذا نوذافو ذا شو قلال يظلين ولا ما ستبوني كخدم كنا دينا انت اجتماع استثنائي لمجلس الوزراء اكسبسيونيل يعني ذي العضلي ديال نترجو ياك يظلي يمكن كنا دفعت لي ديسيزيون تم قرحانين يعني دفعن لي الشيفر دفعن لي ستاتيستيك دفعن بلان ترافاي الشمول اللي يوكس وين شتاقي او دنغارم بعد شران يعني نتنقذني ديال لاني يظلي اما كلمه الشمس من قرض السيام ذي الانشاء يعني انخدم انغار ادناوي انسقم ادنخدم ملمي امش سيالو ذم ذا شو اللي مويا شو البلان وين اشحال السنين يوني لاقني وكون اشتاقي كل شيء دونك انا فكيش تخشينا كي ينفقيو الناظر العضله تاع دي غورسن دا كدير بلاطو بس الياس كيدو دا قداش ديال السرتيت ياس كيدو ازول في العسلام الزول حسين الزلوك فين فقوني لان يذنا وذا طفارنا كان لونكي يعطيك الصحه مس مازال كي تقول نفذوش الشنيه واش كي واضح مس تعرف سي سرير ثاني يذنا ولاد انت ذا قداش ديال السرتيت يزرفن بومدانوسي ازول في العسلام مسفليدين كتابع انت اللي زريان المغربيه الزول ذا مقرن في اللون الزول كوي وذ اريت سكينه ساقيم دوكا لاقي الحرمه تسكين دكوينه ديبايكي بوسان ثاني مرتي ما دارضم يعطيك الصحه ما تفكر ماينات ثواني تو كنا نسقال شتي مسالاكي سوزان ست يعطيك الصحه عشتي من وين طهر حماوله قبلت فدوث ذويل دونك زعر هذه اللي ناسي تمورثن الجزائر مس حند وعلي محند تكل ثمن زوث وقيدي مضبران مالون ساتف بس حند زول فلاك على السلامه الزول الحسين الزولين في قولك مرة الزولي قد تبعنا كل وانا كل مغاربية تنمير يعطيك الصحة
ماس كريم بوتاتا يسلم ولاد انت هذا مغناس ديال السرتيث نراج كريم بوتاتا زول فلاك العسلامه. زرت لك مساء حسين زولي الزقاوني في وقال لك ودي سلمي المغاربيه. ثاني ميرث كريم بوتاتا سكان عندنا نظام شو كخدمه كل عام دادينا غورون وكنا دوال نورش عليك ولكن يقلق ادوال غورش طاهر سي لكل شنو يكون ويدي سين تخدم من لافاك ديال الجزائر تخدم من الكل ديال الجزائر اساكي تخدم من السانديكاليزم ذاكي ديال لونيفرسيتي ديال باري اكون يتسقسي يعني امش السنه من اكل السنه ما غرفاش تمورث للجزائر السنه لي موان ساعه هاد زعما ولا عندي مو قلت راه شنو يكون وي بصح لا مدير كل الجزائر مي شحال وياكي اساكي تفدل التسويعات اساكي تصلي موان يقلان اساكي ساعاني دريمن اساكي تصنت حوايج تخدم تجديد بالك 18 درك شنو سميت ديال كل اسكو تقبل الرايه كينالا يتزورا نكوني نهضر ماشي فين دنا اش كان نكوني باسكو يعني نكيني عشاد اللي تمرت الجزائر اللي سانديكاليست داخل لي زونيفرسيتي الجزائر من بعد من تفرغ لي سانديكاليست دي زونيفرسيتي في فرنسا اللي ذكروا تدوكلا ان المدنيز دايرين دي او نيفو لوكال امي بضاغ ناسيونال امي اللي ذكروا اين سكرتير جينيرال او نيفو ناسيونال دونك زريغ ذا شو قلان ذا لونيفرسيتي تمورتنا زعما كومباري خاطر خما دوك لي زيتيديون دي فرنسا ستادير لونيفرسيتي خما تي دوك دي بروميير انا مي فوكا دونك ولا ذا شو لا ديفيرونس ولا ذا شو لا ديفيرونس ديال لي موان ويا داخل البروغرام ويا ذا شو تساكن لي موان لي زيتيديون دونك زمرنا راه ساكي غدينين باللي زعما نخدم لا كومباريزون باسكو زعما نخدم لا كومباريزون انا نهضر فرش مزيان انا نهضر في لونطري سكولير كي الدخول المدرسه تصب شويه تما ما بدا دردي دونك داخل لي زونيفرسيتي نا شفيغ ان سمين غرا اي بورتون لاني في فوكا وروح هاد الفيزا ديتود غرا دي فرنسا ستادير جو بو فير لا كومباريزون إمير نكوني نترجو أنا باش كي صحو ميكرو يقتك قترجو انفورماتيسيان تخدموا الانفورماتيك تيني دي قديشينك تينا ستدير على باز تكن لي مويان باش كني تفيرم فورمينا كي قلاق nous n'est pas déformé, c'est déformé. Donc les ordinateurs qui datent na tuzara انت لي زاني ما يصح اكيد باسكو اكيد دي صح سنه سنات قلنا دي سمانه سيتي كوا سيتي بانتيوم 3 زاد ستادير انا لي توشو كوارزوت تكشم لا سال ماشين قرنص لا سال ماشين مي سي با ان سال ماشين انا دونك في حما نهضر داخل البروغرام كي اون روتار بارابور الناس مورانيا زعما غاتكش مع لي ديتاي لو كان نخدم تلقى في لي ديتاي فما مي بغا كان نخدم على كومباريزون دونك ذاكي مي دنبوض نوفا بلي ليسان ماشين لي زورديناتور نقولها البروغرام يتبع اكزاكتومون ليفوليسيون باغ اكزومبل اتفا دي مايكروسوفت يتبع مايكروسوفت كوين يعني انا لا بروغراماسيون باغ اكزومبل نبوف لي لونغاج نيا لي فيرسيون لي لونغاج نيا يحون سور لو مارشي اتكشم داخل بينات في لي باز دون بون هضر في الانفورماتيك سي لا ميم شوز دي لي دوماني مره دونك ستادير ما كاينين لا نكونيا نقار لونغاج باسكال كي داتا ناس يروحوا ماشي وقت يساوكو فما دونك نوثني لا نقارن لو جافا دونك واقي فغا كانت كار دي زيكزومبل غاسوليا مع لوبجيكتيف اساكيني ماشي دايا كينيا ستادير نهضر بلي يا مونك دو موان داخل لي شومبر يونيفرسيتير تيماركا داخل لاريستو ذا ماركو تخمض 4 سوايع باش كانت تكشم الناس داخل عندك هو داخل لا بيبليوتيك تسنى ما فيه تكتاف ستادير يقتخمض لاك ما تصح اكيد ما توفيرش باسكو تلاقيو تكتاف جوجيف لي زيتيديون يقترجو قريب 6 موا 7 موا باش كنا داو تكتاف دونك سا سي لا رياليتي ماشي قبل اللي كان الساكينيا لي زيتيديون ميديسين باغ اكزومبل يسا تاسيسنا ديك السن وزمنا داون ميم با لي ليفر وسانا راه ميم با لي ليفر تغنيني تغنو ثني باسكو داخل لونيفرسيتي ورت لي لا بيبليوتيك انا سابوسان وقال دراك دفاني لا انا ساكين انا شي مشطوحن يا قتوايض باللي نكون ساكن نهضر دي غادي نهضر طاهر نهضر ضعف مسالتاكي باسكو شحال هي قيت بوني ديال الكونساي دي مينيستر نقارو وين قاض لي داغن اني كثاين الناس للشيخ الى خاكو فاكسيني وكذا يخدم ديال سيكتور ليدوكاسيون الى خاكو فاكسيني اسكو نلحاد لي فاكسين كينا لا
زرير C'est ça, وات oui. نفاكسيني توكيين يكذوين تذوي توكيين نوثنيا لو موند دي تاشين il est complètement différent d'une autre. C'est un monde un peu imaginaire. اي اسكو زمرنا راه فاكسيني السيكتور كي وسعنا راه فاكسيني ضم كراس فاكسيني ضا لا باز اين تنوثنيا وي ميدي ذاك لا كوفيد 19 لا اللي قي 6 شهور ورانا ولا شي مشطا 6 شهور ديال الموند دونتيي اين تجنتن وياش وزرنا ورث نساعي من ورث نشكا لي كرسي خامن وراي من دا شو خدمن واسميدو غايل لا مواتي هذه غار لا مواتي تقرر نفس بوار رشاد روحنا لا كوي نفس ويا شيثن دونك اي لي بارون ديليف على باز يقد كيرو نقبلنا لا لي حاله مثاقي غير ونون يقد غران مي مالوريزمون على كل حال ما كنقارنا كاين تيلمو عمت ثلثاء دونك ماشي ديال انا قبل دونك 6 شهور غير 6 شهور وقالنا لا لي زونسينيون مساكيت الا نويد ارثورا ارسبوس نويد كش من جديدا 3 سنين 4 سنين عامين وتخلصنا راه غادي يروح ويسال ميم با بس دي تاكنين يصغار يخدم بس دي تاكن شو يروح على كل ادرو على المساله كاتاستروفيك وي ثمورت ستادير اما ديال ليديوكاسيون زبر دو غايه باغ وين النظام مي ذي لاكويات صديق دينا كلاكويات الرزان لان السيستم ايديوكاتيف وختشم غالا نسقسي مضبره هذه مضبره المال ولايتنا جوستومون سانديكاليست ديال الساتاف مثلا ديال الجزائر تعيشي ماشي اكسترا تيغستر وكيد حند وعليم حند مس حند امشي ام 3 سوايعث صيد دي طهره شو دي قار اسكو لا فاكسيناسيون كي اللي كنا عندنا اسكو الحاجه تروح غير زدات اسكو راشي مزيانين سون كونسيرني نغالا اسكو لي فاكسان نغالا اسكو توجدم نغالا يعني تو سامبلومون الى رونتري دي بضنا حسين كوني وسطات باش نقار شحال كيا او فان او رايا فان لي طافا ميتر لي مويان يوكل اتيلي لا رونتري سكولير convenablement parce que انا كنقارن سوريا اسميس حاله استثنائيه وين كي هنا نكون البروفيزوار كينيا الجير صافي 2019 في ديفرا الكوفيد يدي كوماسي الكوفيد ماشي اساكينيا تورا ما راه نهضر في لا فاكسيناسيون لو سيكتور دو ليدوكاسيون يسعى 800,000 travailleurs. Donc, l'acte de dose, par exemple, l'acte de dose à Saguir, est-ce que, donc, c'est 800 000 fois 2, est-ce que nous avons nombre de doses إقلاقاً la rentrée atteint pour le 21 يوراج mais وقبل دنيني ال 21 يوراج أذكى l'administration تفشل le 7 passera le corps pédagogique donc ما راه يخدم يون le premier vaccin entre le premier et le deuxième vaccin ما كيف يدينا في مسنون ديال لا سونتي راك قارن 21 يوم اي ابري لو دوزيام فاكسان الى قد يقنيون 15 جور يوكل يسعوا الباس كورينس فوالا il est prêt pour affronter ce virus là ما قلنا يعني دونك اسكو لا بيريود دقيق قيمه دي ثورة انا ما 21 يا اما يقردان même la santé de l'administration et du corps pédagogique en général, elle doit les inquiéter. Est-ce que justement مس حند وعلي تصدي قارن ولا ما يلزم انها تصوضن الجزائر ثمناخ بالك تصوضن لي فيلاكي تم قرانين بلا الجيري سي با الجزائر ثمناخ سي با وهران سي با قسنطينه الجيري سورتو اين احرش كاين القرايه احرش كاين غرفازن لاني غرفازن اكو ديال الدنيا اكو ديال الجزائر ياك براس كل بلد ديال لان 5 6 غرفازن اسكو تصوضنا جوستومون ديسي لو 21 ça sera impossible d'ici le 21 et sachant déjà les vrais problèmes est-ce que c'est le vaccin et le problème du Covid à Guinée. Nous avons des établissements scolaires qui souffrent du problème la distanciation dans les établissements. Bon, c'est bien beau être dans la distanciation les établissements scolaires, mais la distanciation, où fait, elle a commencé à voir, il y a le bus,
ارشي كومبلي تشورات ويسن خدم لي بافيت نغالا ولا شني غير جاتني وكنا صغار تخدم لا ديستونسياسيون ناس قيمه ils se sont déjà contaminés voilà et ensuite le Covid le delta يا راه تقارن ماشي لي زادولت كان اي لاتان ميم يغوردان اور كو لا فاكسيناسيون دي ثمورتنا il est à partir de l'âge de 18 ans donc لي غوردان راه تتجاوز شي خامل يوكل ناوي غالا الى قوم وكذا قال لنا جار 12 سنه كو 18 الى قوينا فاكسيني هنا كي تقارن يعني ميم ذاك الاوروب كي تقارن ديال اوروب ملي ذاك لا فاكسيناسيون نكي كدهضر كثوره روح على السونتر de vaccination. La vaccination se fait à partir de 18 ans ديال الجزائر 18 سنه. Justement, justement, mais le protocole sanitaire à MS Hind, est-ce que الذي لكل غير غرفازن est-ce que السوثر متكونوي est-ce que تملال يعني يمضبرن وبحريش نتزمر الخرايا نصرف كاياكي في مسالاكي نغالا est-ce que سلانا وندنا غالا شغل حسين زي مضبران لا سونتي يجلق هذه لين وكورون ماشي اللي قال لك قدشن كوحريش نصرف كاع كنا نتقاسا نخدم اون سول ريونيون افيك لو مينيستر بور لو مومون سيتي une rencontre comme ça c'est tout juste une formalité quoi c'est voilà قيم يذنا مس حندول وعليم وحند قيم يذنا غادو على غورش الياس كيدو سليط ديال الطهر سليط دي جوستومون يوم مضبر ساتيف ذا شو ديالنا عندنا الحوا اسكو اكاكي سوسعوز زياكي ارا نصوض جوستومون كنا نشوفوا الجنس نغا هات الى قد ساغنا كاين الدخوين الى قد دقسن شي طوح حسين سي با كوم سا يا ان بروبليم هذا الصح انا كدينا الطهر كي مثلا محند سي شغل كان دو اون ليكتور جينيرال فين يتعايشين لكل الجزائر يمضبرنا ساكيني ودلهينا راه يوكلني ازاد خدم من تاويلات باش كنا تسيلي اون رونطري ام لي رونطري يشفان اللي قلنا في ثموره مره ويما سكواساكينيا شي رونطري اكسبسيونيل بارابور وناس الكوفيد تو مره دايره ثالث كيرنت سيرنت 21 شغار باسكو ولاش داشي كاع جوستومون تقارنوا ثاني وكنا تزوجنا كل فاكسيناسيون تزوجنا كل بروتوكول سانيتير مي ساكيني نورمالمون اثن ثوران توالي الموند اونتي لا لا رونطري دي سي سيمين دي جور الخواينا الرشمه راه حنا غالنا مثلا غير فاز نسن باش حنا غالنا سمانه يا صباح ديجا انا وذي غالنا ديجا لنا وذي غالنا شوار نكوني اشوار قيمنا مي تسورا ندال لنا شحال هاكي نون فاكونسي لان قالوا كذا وذي بغينا غفل بوكزيد الجزائري احتياطنا هكا لازم كلش الساقينا ثيبض هذيك شمنقونا ذي تسعال وتذكرنا راه كاينين ندير المينيستر بوينات لا سونتي السيكتور بوينات لا سونتي يقلقنا ذي لي يقلق هذه فكس هذه فكسا كوسي وذي فد وديه كي هكا انا تسوي له يقلقن نزرب اللي كان الفيروس كاينين غتصل بوينا لي ريكومونداسيون يقلان إلا قد يلوم بعد قال وراش إلا قد يلي بغينا داخل الصال إلا قد يلي البروتوكول فوالا يقد السيريزون بعد اسكو لا كوبيراسيون غير لا مينيستر بغينا دو ليدوكاسيون كو المينيستر دو لا سونتي اسكو دي طواف اللي مازال تغيمين سنه ثلاثه فوالا اسكو تغيمين سنه ثلاثه اسكو ما كاين طار سجلين اسكو سيدي جروب قارون الجروب هذه غير سمنه ومن بعد سمنه دي غير الجروب النظام تتفاصل دينا سي كاتاستروف سين يعني كوم شكان يقول هذه الجزائر باسكو خاطر يغفلني يكتعشي شكرون طريق ماشي صرف راح تروحون امكان قبل لنا شنو الهموم هني تراجعون يكتراجعون نقل عن توالي نتعشي يقول هذه الاوروب خدم نسوي له مره صرف راح تسوغال نوير شنو فاكونس تروحون باش كذا حنا الغرون الغورنا لكن هاتنا ذا يبدل كلني لكن كي قارناك لكن هاتنا ذا يبدل كلنا شو غير باسكو زرب اللي كانت تراجعون لكن ذا فركان هذه هو يغالك المشاكل اللي نطوافل يغال المشاكل كل ديجي قارنا ما نولاش لي فورنيتور سكولير اسكو غلاييت الرودي غنينا لي زارتيكل بون سكولير تاعنا كيف قلت لك خدمين ليستين كذا وكذا عندها تقفل سي ان بيجي
الا كي تخمض ان بيدجي الوغ كون نزرى باللي شحال هاكي الخدمه ولا شكون هذه ثمورت لي بارون ديال مع مساكين حاشا ويدي تاغر ويدي تاغرا انت حصلين اسكو هكا ندير غنا كوينا الكوتي كيبغي لا سوليداريتي ويدي نخصون دا شنو انت ولات ندا هكا اسكو تخمم في اللسان اسكو امش حتى كيما راسي دي كيستيون دي سقسين مرا دي يكتاكو كذا جايرين الا قد فهمت ثيريريث وي سي بور سا جوستومون كنا هضرت في تمثال تاكا ساكي نهار الجرار لو 20 سبتمبر وكان هاد الناس كات لا رونتري نهضر اصلا دا ساكي اي سي بور سا سميت فيغ تدويلت ملي غاصن ما الا نهضر ونضاف في تمثال وكان هاد السلم جوستو تسلني كونوي هاد السلني وقاعد يتسول دي التليفون هاد السلم بلي يغفل انا كي نزمر نعيش نزمر سنف تفرات نزمر لو كان نتسمي هضر باكيرانا غنتسمي نصح باكيرانا ويلقى حكي منك قاعد سموز كثن سي فاسيل مي الى قد ملي ترجعنا انا ماذا الفان اكن رجان ديجا ثورا على ماذا الساقي دونك نسقسي هذو على غرون الا يذنا ماس كريم بوتاتا ولا انت ثمورتي قلاي ولا يزرع هذا شو قدرون كريم بوتاتا ولا الغوري يتمثلتي بون تنتقي براش نكون اذا كيورنا الجزائري يعني ولا هكذا شو الحاجه تقول الجزائريه الناس ما دور لا رونتري سوسيال فيت الغلاء غلايت المعيش اللي تموت الجزائر اوسي الحوايج بوكا تاع الدرياري يغار النهار دي كل غلايت لي زافيرني سكولير اي وراش نكونين نزرا تاكيراش اللي كل تاع عايشين دون دي كونديسيون ميزيرابل تاع عايشين سنين بركانن اتاكي ما زرد دي لي زيكول بريمير ولاش اوكين فولونتي دو لا بار دي بوفوار بيبليك يوكينا هذا نهجين دي كونديسيون فافورابل افون ادوالن شاك اني اكيني ولا هاك دي كونديسيون يعني صراحه معك الشراه هنا كاكي غير القرايه بور موان كيني وانا راه غارنتي تموتاكي فيها اميره كنزرا تاكي دي ماشي كان بارابور لا كوفيد 19 تاكي مي تاكي لي الرش دي كول سون exposés à des dangers, à des maladies, n'importe quelle maladie, vu les conditions, l'hygiène, les sanitaires, les vétérinaires, vu que la plupart des cantines scolaires gérées par des artistes généralement des prix emploi comme des cuisiniers, des cantines scolaires. Nous avons des écoles, des zones rurales, à 2-3 km de المدينة قوى شوية الغاشي أسهل شخص دامر يتبنى كويزيني تريح أنه نافي دي بريمير عند تريحنا لما 6 موا 7 موا لما قريبة سكلاني بلا الماكلة ونزرى من تنديرو باباروا دي الشتوات نقدر نشير كلية من غرا للبريمير مي ولا دي ريسبونسابل ريح ركن نقول له استراتيجي بيان سور تاكي نورمالمون اسيلي في الاستراتيجي لو سيكتور ديدوكاسيون نورمالمون ادي سوي بريوريتي من كونين نزرى بدي ليدوكاسيون كاين راك وزاد دي موساكي وجامي لا بريوريتي دي مخطط الحكومه متقارن مع كذا لي كونساي دي مينيستير خدمنا اكستراوردينير تاع كراياكي ونفرض باللي دي ديسيزيون سيريوز يوكلنا الدمن او سيريو باللي ادنو على كريم سي انا كش واحد استمسرت جوستومون الكونساي دي مينيستر انا قيم شي طوح دي غارفاز جوستومون لو ترى يخف دي هضر مس حندو علي ولا يبدو كل ذاكي اكي انكومب لا ريسبونسابيلتي اي غار نبضان شتاكي ساكي اسكو زكا دي فضاء نتبونا كاين غاسن العصابه ولي جنرا السيناريو نسناكم كل ثقلت ميم او نيفو لوكال اسكو تبون شنو كري حاجه تصبون على البلديات عندنا غير باغ اكزومبل تفشلوا لي ناس نخدم ثرا وتخدم ثرا البروتوكول سانيتير اي غرا كاكي يعني لو غوتا si la responsabilité totale du gouvernement, des pouvoirs publics et des responsables de l'Union, réellement la responsabilité la responsabilité ni les parents d'élèves, parce qu'il y a des parents d'élèves à chaque fois là. C'est vrai, c'est une responsabilité partagée entre les autorités de l'Union, les responsables locaux qui doivent finir, mais tellement il n'y a pas الدولة وسكر القيمة الاستكتراجي يسوون لنا ذاك السر la direction de l'éducation par exemple au niveau de wilaya وتفتح زلزال pour créer des conditions favorables وكن هذه غير وقشيش donc c'est tout à fait normal même le maire
يمكن ولا غير يعني دينير اكس عن من دير بروغراماسيون لا باريوريتي لي زيكول لي زيتابليسمون يجي سكولير نسيت كان جوستومون لا كولتور كي كريم ما نبغى نغال شطوح نهضر شطوح يعني بغي انا سي كو اي غار نكوني باغ اكزومبل دي ثو الدار تنجمع ندري من دلاج في تاون قدري من وكنا داغن تم الشرط كنا تشناكسوم اوفا غاسا كنا الى لا سبيني سوسيولوجيك انثروبولوجيك اي تو تخدم تجمع ندري من وكن ادفنون الجوامع ثروي الجوامع يفنان سي دري من مكل ثيك تخدم تويزي وين اي واش ولاش لاسبياكي ولا شيث كويني كاع القرايه يغرفزن هذا مو قال نروح على كل ثازلين بالك تعاون سي جهان سنهات يزمر يونا يديني ثراوي ماشي لا خدمنا نكوني وكذا خدم من الدوله مي اسكو نكوني لا نعم بذن ولا رونا باغ اكزومبل قيمن بلا شوفاج بلا يمان هاتو ساعنا راه لو جال هاتو دا شكل بروتوكول كي وداش اسكو الا قد نعاون غير نرجو كان نداوي الدوله Oui, c'est vrai qu'il y a une part de responsabilité pour les associations des parents d'élèves, pour la société civile, mais malheureusement, mais là, on se responsabilisera à 100% la responsabilité, pour moi, c'est l'État premièrement, qui n'a pas pris en charge l'éducation sexuelle et l'éducation parce qu'il doit être une priorité. Deuxièmement, où laisse la sensibilisation, un travail وكن أذكرين وما إن كونسيونس دي لا سوسيتي سيفيل دي اسوسياسيون وكن راونين اون بلوس نكون نزرب باللي داكي الرزان لي ستركتور سوسيال اكزمرن اكتيفين دي الدوميناكي لي ستركتور سوسيال يقلان اوتونوم يخدم لنا شتاكي لان تقليلي في لا سوسيتي ناسيونال رياليتي ونتعرف دي اسوسياسيون اوتونوم une association autonome اللي نستكتيفي اونتمون اللي ديتاشي دو بوفوار ولا تنازل على الفوت صار ديسود officiellement à Tarzan, à Thabsen. Après, ils ont laissé une certaine société civile, des associations, des parents d'élèves, et qui تعاونن كان دولة وكذني بالصح عن une certaine responsabilité أو يفهم que la société est mobilisée à chaque fois, mais ça reste toujours nourri de politique. نكيني جو responsabilise pas الشعب تعيشين كيف أنت معيش تبركنت ورزميرنا راه أدمري. ألو وي قيميدنا كريم قيميدنا ثلاثة على غورش طهر سيسرير مازال نتكمل كان غوفلان كي مي لو كان اش تبغي الدنيا مي ثمنات الخفايل باغ اكزومبل افيك كويني كارغان ثيمساكي شعلنا كي هاتلا لي زيكولي كارغان ماسو ولا مور غنارا يمولان لانه يمولانين ولا مازال نديفرا لانه كاع عاش مازال يروح والخالص ويروح ورا عم سوا كنا ذي عاش باسكو خمس سنين راه اسكو وقت خمم فلاس الدوله نال اسكو لا تخمم فلاس زرت تمزور نكيني نك قرويو الدويا كسات قرويو يعفد واريجن تمناضين كل الجزائر بيا الاكسجين زمرض تسكيل فلاس كي خما النظام يعفد رايجن مليون اللاعبات متاتن داخل لي زوبيتو ياش لي زونتيكواغولون ولا شينات المينيموم داخل لوبيتال بور سوانيي دي مالاد زمرض باش كني هذا زدفنا تفغن حيان داخل السبيطارات امشي تبغيض ازنداون دي بافات تقولنا داخل لي زيكول ما ياكش موقشيش مشطوح chaque élève tu lui donnes une bavette تخدم ضغضينات الجال باش كني وستاير ما هي كي وايض تخمم لي تيست لي تيست بي سي ار لي تيست سيرولوجيك نا اونتيجينيك دونك اسكو زمرن اسكو يجيني جايض فغان باش كني الحذرنا فرشنا يوك دي مويا ننسن يوك جدود ننسن باسكو نحواجتني مره دونك نكونيا سويكينيا يقلان داخل تيكرا ولا نكزمي تدراي نزرا بلي ليطا نيكزيست با ما الا ساعه ندير من اش موني تبينا راه ما كني تسوارغت اش موني تبينا راه باش دغن لي كونسونطراتور ياك لي زيكستراكتور لي جينيراتور لي انستالاسيون دون لي زوبيتو ريان واش يجان دونك اش تاكوك ورنوايا لي مينيستر نوايا لا تبون لا تورا بغينا دوغايا الدوغايا باللي غديني النساء غينا كي نوض في كنارا ستادير هنا كي نوض في كنارا يغيلا دونك امك اين دخلنا ناس لي فاكسان الوغ كو مازال في غير دي تواغيت
داخل لي زوبيتو لي ميدسان نو ميم با الطو اخدم من 2 جور ثينارثين حتى من نخدم 2 جور مثياوين داخل لي زوبيتو 7 شهور 7 شهور افيك ان اونفون 7 شهور داخل بوظيستي طليفين ان بو بارتو ديال الجزائر موت خاطر حتمنت تخمم ويجي لي كريمينال c'est des criminels, ils ne peuvent pas trouver des solutions. زرد ويجي زماننا خذان زماننا ذكرن ما ذانا كاين انا خمنا اجر يا مر خذي من يوث الحاجه تكمل وخطر كاين جوريمي يو كان ما شافها في حوايج كاع نهضر باسكو جوريمي الهضره سور لو بلان فيلوزوفيك كيل سيستيم بور الناس l'école du primaire, est-ce que c'est l'instruction, l'éducation, de l'instruction, l'instruction, est-ce que c'est le behaviorisme, est-ce que c'est le socio-constructivisme? J'aurais aimé, وكانوا فيغ تيجي تمثالي في راه هضره نوثني مازال غير نهضر اسكو سي ان طبيعه داخل لاكوي اسكو سي انا اسكو سمضيحين يحمى حاج اسكو الماكينه غولاش انا سبوسان دي 1962 انا سبوسان ils n'ont pas pu انا تتخمن لاكويات يكزمرن هذا كاين كوريكتومون سي المينيموم دونك يا بدا كيني وين يمازال يضمع باللي ادفغ ديك السن ثقي التفاس نكي حسن كينيا يفغي وينات نكينيا تسرقو الجزائر تقرا اراد فك تقرا ولا يقي تجديط اراد تزديق سلاقل خاطر غاس يما هذا يتسيي بار تو لي مويان غدي خلق عجوبات خاطر حاشا كيكسن دونك مي العجوبه تاكي نسن تاجر ولا راتني سن ادنو على مسلتقي الطهر باسكو سكوسمي قلا بوت فريخه جوستومون نعيا دي بروميسا كي نخدم ونولى انا شماكي الصح مي ادنو على مسلتقي مس حند وعليم وحند صريض دي الطهر اسكو الصح وزعل شماك شي خارج دولاقي ولا شيت وزميرة ما بعد نهضر فلاس خاطر ولا شيت كون ساكن تواليكم من لي زيكول الشيخ وخلصان امان الله اونفا هذا كاش تقد تسكن اليتيمه ديتها في 8 بصح استقسي هات سوا زاليش داغني ساقيه مس حند ثمنات القفايل اندات الشعب تمسكاكي اندار غني مذنن انداير غا كلش اسكو مذنن تخممني ورا شي مش تحكينا دوغلنا لا كل نغا هات دي بريوريتي غالبا ثيقي. Justement, Al-Hussein, déjà, avant Timsagi Mara, avant Timari Tagi, le problème, c'est un problème de planification. On ne planifie pas. Une école, des travaux, début septembre, les travaux de bricolage. C'est du bricolage. Surtout la wilaya de Tizi Ouzou. Il y a des établissements scolaires il y a des familles. اسكو نسعى لي ستاتيستيك اما خاطر ثمورتينا ولاش جي شيرشي كي جي اسي ولاش لي دوني ولاش لي ستاتيستيك ولاش اون انستيتيسيون هكذا كاين لي شيفر يا ريان شغل الكونساي جينسن قال لي. Écoutez, en tant que syndicat, nous n'avons pas les vraies statistiques. Donc, je préfère ne pas me prononcer. D'accord, je comprends. Ok. Mais, c'est que Mara il a la coule de l'Mastinus, ça veut dire la coule néarga. Donc, avec le système de groupe. Le système de groupe demande des moyens. C'est-à-dire, le système de groupe. Vous allez scinder la classe en deux. L'année gaz, un jour sur deux. Même sur la scolarité, ça veut dire une demi-journée par jour, ça veut dire 2 jours et demi,
بار سومان. وي صافي ديال كو يقار 10 ايام في الشهر ولي ما شحال صالاني سكولير اوركو تيمور النظام الساكينيه لحقت اونتر 32 et 36 semaines القرايه بور فار فريمون لا سكولاريتي اكني واسع الحال. وي بس جوستومون انا عديت تمثال تاكي تورا اسكو في لي بلون ياكي اسكو عاشو سعان اسكو عاشو ندنان اش راه خدمن انا غنقيم كان شغل الكونساي دي مينيستر كي يظلي بروميس كان ولا شان بلون ولا شاش ماك يعني انا رجو ذايا جوستومون نلقى تورا نورمالمون انا كافي كهضر المينيستير ديال ليدوكاسيون تورا وي l'année scolaire aussi كثيره. Ce n'est pas maintenant qu'il doit être préparé. La Covid en 2019, nous n'avons pas le droit de corriger avec les mêmes erreurs. On se met là, on corrige les erreurs. Normalement, l'année 2019, 2020, il va nous servir de leçon. Il faut qu'il s'agisse en avancée. Nous connaissons malheureusement, en 2019, il مازال راه nous connaissons لو كان نهضر في لاني سكولير ماشي تاكيدين لا مي سينيفيتيف دون لو كانت لي اون بلانيفيكاسيون ريال. اسكو هذه اللي خدم دون سو سونس نغالا اسكو لي سانديكا نظن اسكو دوك ويكان يقلان اسكو رايح سعام دي بروجي دون سو سونس تمليلم اوا كان نتفق كمان بروجي نغان بلون داكسيون نغنتراجو كان جوستومون شي هذيك صغرسن. Écoutez, nous connaissons les revendications, la Covid a dit il y a des revendications aussi socio-professionnelles. Avec le système du groupe, l'enseignant, il est surchargé. Même si je قرص بحكان سمدي كان غسوس مي الشيخ راه يخدم tout le temps. Normalement, nous demandons il y a un recrutement parce que il n'est pas stable. La stabilité de l'enseignant, c'est la stabilité de l'apprenant et l'instabilité de l'enseignant, c'est l'instabilité اسميس وين يقارن. قيم يذنا مس حنداتك صحة الياس قيتو السيدس دي يحند تسويعته الصراحه راه ما تصل ذاك يعني سيكو طهرنا ولا شي ثناك ولا شاك الدوله ياك اسكو سي لا ميم بوزيسيون نساعدو لك شتيني تشق ديال السكيني الا كتزرب بلي ما تلحظ بلا لي روبير وي تلحظ ولاش تلحظ نداد بومبير ديالنا بصح ما كيقالك نقول لك ديال الحيض راه تلحظ ما راه كيدير الحيض وي صافو دير ولاش نشي كيسلحوا ولاش ان بروغرام ولاش صافي دير واذا لي انستيتيسيون نيكلا كني وخدمنا الخدمه نسن صافي دير اينات لا بريزونس نسن ثلين تنسن نغ ولا شي ثين كيف سا رابورت ريان ني وراش ني ودي صغارين ني وكذود ني صافي دير ولا شي ثن وي وتكزيستينا راه الحيوض كان يقلان هذا الحيوض ومن بعدين الى داخل ولاش ذا شو السجن ما يقلن زران لا نهضر في لا رونطري نهضر فين يعني ني غوردان وي نهضر ديالنا فين يتراجعون ديالنا الشيخ ديالنا تقسيط النظام يتراجع ديال قاعد يحبر فين ديجا في البروغرامين سي قاعد يخدم توتاينا ثان بروغرام يعني ذيك جيجين في اللاس ذي ولاش سين يقد فك البروغرامين دبر قروي ابري الشيخ اللي مسكين طاف ماشي ام كاع يخدم ارنو خمم ما فين في ذريم ارنو خمم في لا سيتوياسيون سوسيال نتاع ارنو صافي ماشي ديوات صافي الساكي نورمالمون ما كدينا كيجيني مثلا كي مضبره كيني ينايخ نورمالمون ينايخ الا سي ان طرافاي الخدمي الا قاتلي تواخدم شحال هي ماشي انا ماذا الساكيني مي كوم سي نكون نزرب اللي كود اللي هنا راه عين يعني تمثلت يعني انا الشعب تمثلت يعني انا كون دا داوين دا روح الفايده غير الشعب نونس نتاعنا راه تيجي وزو الساكيني في قايث نداك الشعب في المسماران درغانك مران تهبط في المسري خمن نورمالمون لقناس ديبلون سبيسيال داينا ديبلون بوينا سبيسيال نسن انو ثنيه ام كاع نطارو لونسي راك تا باغ ما تحضر تيجي وزو ندا تذرني غير غان لا كل هذا كاع نتخدموا ندا نطرو
اسكو امي عطس الحوايج قلال صافي دير الا قنو مرمو هاد الساولين هاد قيمنا الطابله هاد هضرون داون لي مويان داون ونولي راك واش تاكيني غاكو ارني السفلى ارني يا ندينا الهلاك نثنيا اما كنقرا كيغينيا قاسمي ذا حاشا لي بروميس هذه ندار ديالي ولاش انواتي دياوين ولاش عندها استفراغ تاكل مثلا تيفرات كواش تاكيني الحسين الا نكوني لكن تدينا في مزوارو الا قفدل الا قيلو فدل ذاك الزور نزرا الا قاد نمشي فدلاك الا قساكيني الا قيدو ديجا الا قطار شاكيني الا قيمر لا سوسيتي سيفيل هتظلم بلي لافونير ذا زكا برا ونسين انك تراجعوني الا قاد لي كونسيون الا قاد زرم بلي ازكا ميكا كي مسكرا لي مويان والسير مالك ديفا هذه الحاجه اما هذه الحوم حتى مسكين ذي العافيه قلا اما مثلا صوت لي مويان السكيرا كني ازما لي حبيت نصاوب بوفريد من تا ومن بعد الزمير دار الوغ ساكيني يفوا الا قال لي كونسيون الا الشعب ديجا الا الشعب الا قد يكر الا قد لي سوليدار اذا سوالتني تسجلينا مدني ذاك كنا سوليداريتينا كنا خدمه كنا ويناتي تويستين تومارا الا قاتيلي الا قد فدن الا قد بروفين اونكور اون فوا الشعب كيني ديباسي الحكومه كيني سي الحكومه يقول ستان غوفرنمون يقول اونديكابي ويزمير دار ترجو داك ديفك الحاجه نعاد السرم دار غورس الحاجه راك دياوي صافي دير دياوي لا سيرم باش كيني avec tout notre respect les handicapés bien sûr ça veut dire dans le sens de la gouvernance ça veut dire وزميرنا راه السلحون ثمور لكن يوقم لكن يلا فهمتي دامي باسكو خاطر شاك لونطري سوسيال سي لي ميم بروبليم انت عايشي دوبي 60 داك ندير الطهر الساكيني سي لي ميم بروبليم ميم لا مارشات سكولير والصوالات لي بيسني قديمين لي زاني 70 راه يلحون 2021 مازال راه تروحونا بيام ساكيت 4 5 10 كيلومتر باش كاين واش تقراو تسمو الجزائر ثمنها وتولى الجزائر ثمنها الجزائر قلنا وكيافا ديال النور للسود الشرق الغرب ماشي الجزائر ديجا الجزائر ثمنها ديجا لا ديفيرون ماشي لا حضره يقلن قوينات ذي عين طايا يقلن قوينات ذي الرغايه يقلن قوينات ذي الرويبه سي ديفيرون مازال يغنى الشتوى اسكو خدم لي مويا وسحمو اسكو خدم تقيم داخل لاكل كاين غوسميض ذا شو راه تصرمض كويكيني الولي لا فيديو قلت مشطوح ذي الصين ديال الشين امشي تصور ورا شي مشطح عليه كل صباح امشي كنا شو التفنيه وكاش نخدمن ومن بعد نروح هو الكريم بوتاتا عند بدا النيطواياج تعاقبن سي كلش فوالا هذيك الشاب فوالا رجال هذه يروح هذه غلط فوالا اليز ديزانفيكتين ديزانفيكتين سي كلش باب التجديد فوالا باسكو زعما دياوي هيك كفان هذه ولات خمس ديجا التيست هذه تو سويت سير بلاص ندير نكون واش تاكيني فوالا فكذا ولا متي ولا شي تاع غورنا 0.01 يوتي صافي يون الجيست كوينا كدير ولا كاكيني مازال تهكينا والله حتى ديري ديك اللي عارفاش وذاك نتسمينا مينا كينيا سيغ موا اس لا لونطريا نسكن نغلف نتصرف كاع افيك رشيم مشطحه كي اسمح حاط سكين ديباسي لا شينا كاكيني كلوب ديال لابتان كريم بوتاتا صريغ كلش وكنا دوغالا مسالتا قلنا رئيس الجمهوريه قبل النظري مجلس الوزراء استثنائي اذنان اكسبسيونيل ذا شو زمر دار نوضي تمثال تاقي وقف لنا عدي تبون جوستومون فوالا دونك وديوره جديد في لو مان مجاذا ملي كونساي دي مينيستري قاعد من بوت فليقه قاعد شحال هادي دوينا كيف ولا دوينا الاستثنائي اللي قبل سي لا ميم شوز ولا شوف ان بلان دو طرافاي ولا شوف ان بلان داكسيون ولا اوكين فيزيون اوكين استراتيجي اكيد فكنا كاينا اوكين ايتيد سيريوز بصح باللي الجماعه ايوا كاين خدم من الحاجه كاين ذا شو لو بلان كير ديمارين ندير كفون ذا شو لوبجيكتيف
ذا شو بغانا البريسيزين ذا شو بغانا نخدمن سي ريان دي تون سي جوست الهضور كان سي جوست بور دير باللي اوني لا وقيل المرض اللي بغى يا كريم سي البلان داكسيون نوفا جديد الحكومه ثم ينوث ايوا كانوا سناقيه ثياوي جوستومون على البارلمون زعما دينا في ديكسبوزي ديني ناس كتفوتين غالانا فلاس اي جوستومون نزار هذا شو دابا تيارا فوتين دا شو المشروع تاع الحكومه نكوني لو بروبليم في الجيري سي كو شاك بريزيدون ارد يوم ديجا او ديبار نرديو بريزيدون اديرو سون كان بروجي سوسيتي ni un plan d'action, ni de charékhden, ni les objectifs. C'est juste un président pour gérer comme une façade civile, pour un pouvoir réel. يونو رزالة شو تخططن يونو رزالة شو تديسيدين وجامي لا une transparence زي غاد هضرن الشعب نغاتيلي انفيوزيون داخل البوفوار ديال الغوفرنمون ديال البريزيدون ديال لي انستيتيسيون دو ليتا تامور تلحوا ابي طريقات c'est toujours dans la politique de fuite en avant نهني le vrai projet انسان ماشي دنشتاقي الفلوس نتاعنا راه باسكو ان بوفوار ان موغي وجامي كتلان pour sa société civile il est dans les associations les organisations les structures sociales les académiciens les intellectuels نتوسني لا راه باسكو الوجاداكي نورمالمون اي رايدين د الانترميديير كاع لا سوسيتي ديال لي بوفوار بيبليك ولقيت تعاون ديك مورا قدمن ولقيت تعاون الحكومه تبنوا في لسن لو بروجي نتاع لو بروغرامي نكوني اون الجيري لو بوفوار جامي دي لا او كونترير يسعى sa propre classe intellectuelle, société civile, وجد كانك تشيتن وجد كانك قدام ديال البوفوار سني كتنافس سني قارن تلهم وجدني اقلان غورسن وجد بروبوزيرا دونك يا كو لو غوفرنمون زعما تخميمن مي زعد جوستومون استثنائيه كيا مس بوتاتا ولا تصن تيكلت ولا تاكل بوتفريقان ولا تاكل اسمي قلاوي يحيى اسمي قلا سلال كل تيكلتات الجماعه شحال الخطره استثنائيه وكنا تاخذ من بلان داكسيون ذوي ذاك كان يقيمن ذي بلان ذوي ذاك كان لي بروجي كنا 20 سنه غير ثور هذا واقي دينا واقي يعني ودينا جديد ذوي ذاك كان ارملمي يعني كي اسكو ولاش كفانتاسن اسكو بس كي ديفن كان وكان هذا ولا نهار زداد نوثني هناياش الا دغا هناياش نهضر ضعف سنه تمثال تيم قرانين لوديو فيزيوال ياخذ لي لوكاليتي لوكال خاطر لي زيليكسيون يدي بضن دونك اسكو هات بغا جوستومون وكان فوتي بصبع الزرق نقارن ام بش يعني تعرض شتيني القرايه كتسرتي تمثال تاي سمعي البصريه ثاني نولي شو خدمنا غلقنا كل تلفزيون يدي قارن شي طوح Exactement. Le pouvoir toujours. Il y a un agenda. Il est inscrit dans la logique des élections. Les élections locales. D'ailleurs, les élections présidentielles. L'Algérie se غرق dans une crise multidimensionnelle. C'est la crise de l'absence totale de l'État. À la veille des échéances électorales, la crise des élections. أبد حل دي كريز أغنوين العباد لا بروباغاند لي تيليفزيون سنس لينمي اكستيريور لينمي انتيريور يوكلنا تخربني كل العباد لا فيزيون يوكلنا تخربني كل لا ليكتور ينس وجدود الجزائري أتغرقن بكرا المشاكل يوكلنا تعدين لاجوندا نتم وساين أوكين فولونتي بوليتيك يوكلنا دفنون تموت وكذاكي أكتويلمون وستاين راك لا فولونتي يوكلنا دفنون تموت وستاين اوكان بروجي لو سول بروجي مانيفيستي سي كتكمل هذا سي لو روبراباج سي لو ريسيكلاج سي كن قاعدين إلا نتنا في الزون إلا نتنا تكني زوران بيد الحكم يوكل أطفال غير ذات سينو بور لو مومون وستاين اوكين باريوريتي راه خدمن الشعب aucune priorité du développement, n'a pas revenu en économie, n'a pas revenu quelque chose de bien pour le pays. Mais elle est en Bulgarie, c'est des rendements de compte, un carré Staline bien dit l'Hkoum, un carré des postes qui va dominer en son les terrains, jamais le chab de la priorité. Au contraire, le pouvoir qui toujours il va aller très très loin. الشعب الجزائري ومام يوقف بالتنظر وجمع بس بالدغني كيد يسل كان غريو في الجهه يسل كان سون مزو بور وجد كان راسي كتنافس البوفوار الجيريا تاكي وضع لا فاينس
يحصى اكنك قارن فقد الشيء لا يعطيه وكوز دي باراتيك كي تصاوب تموت لامباس التاكيز مردني تصاوب نقدر للحيط تصاوب تموت بزاف قيمتنا كريم بوتاتا جوستومون نهضر في المجلس الوزراء اكي الطهر ادنو حد نولي لا فيديو اكي اختي سكينه عبد الله تولي مو ميم طون يعني تولي اميش يقدر لونجاج كينسن يعني عندي قرا كريم بوتاتا فوالا اهم ما جاء في مجلس الوزراء تولي ولاش لي شيفر ولا شامبلون ولاش ديفيزيون ولاش نهضر كان التحكم فوالا ادراج رفع دائما كاكي او ندغرا شي طوح يعني عصرنا ارساء اصلاح ترسيخ عصرنا تحسين اصلاح تعزيز تطوير تشجيع عصرنا ترقيه تهيئه ضمان من بعد تطوير رفع انشاء تحيين مواصله وضع تعزيز مواصله مساهمه رفع القدرات ترسيم انشاء يعني سكسمي كفدار مي كفاسنا طوريقين اداري تهرسي سرير سنات طوريقين تيجي انخدم اسكو سي سا بروجي الحكومه بيان سور وين نتنقل باسكو لي مينيستر لي بسودو مينيستر كياك لا ماريونات نتبون هضرنا سني لي جينيرو هضرنا ري نكوني هضرنا ري البابل دوي ذاك ني مثلا انا راه نخدم مثلا نسني ايماجين ارتاح ام كي تبدا تعزيز دوله القانون وتجديد الحكومه دولة القانون قريب ناس 300 ناس محبس يقلن دي حبس ودن في غير دي حبس واس كواس وامين واحد سنين هاكي دولة القانون ناس انا سبوس نظرانو كانوا غنو اذا نقمو الاكسجين دولة القانون تدار رغت انا مدخي خامن سنقرنا هنا تفهميين دولة القانون توانغن دي 88 توانغن ناس 500 نزرقوا فينتي تشوي ناس 13 لي جينيرو دولة القانون 2001 لا جوندارميري كاتنا ناس قنقن لي جاننا دولة القانون 250,000 مور انا كود ديتا كونتر لو بوبل دولة القانون مازال لا هضرنس دولة القانون مازال نزار ليبر دي ثمورث بينات قتاي ناس كوني ركوني لا ركوني ميم بلي يفكان لي بالي وكي كاتي تلقى نقتي غاشي الا ركوني يونيتي ديال فيترا الله جوستيس سيني وكنا نسكن الله درت نغل على سبوسان راه خدمنا تشوف اذقم كان تشوف انا يعجب داخل تدري لنا داخل دي 4 ثيرات يعجب تشوف ونزميرا ويكيني نكيني وثنسين ورسين لو بوبل يكبوين دوا غير تمورت يا انا ياك انا ذي المومون انا قارن 1200 لاعب هذيك لا كوفيد 19 زعما داغن سوفيزامون باش كنا قابلين لا دي غاشي كبوين دوا دي غاشي كبوين لي كونسونطراتور دي غاشي كانستالين دي سبيطارات لي جينيراتور طهر ولا تسنك شنا كاين تبغي كان تصوري دارين اين الهان ولذلك يا شيخار عصرنا العداله وتعزيز استقلاليه القضاء ارساء حكومه متجدده من اجل مزيد من الاداء والشفافيه شي قال نسعى هي يتسمى كذا نخدم نروح عرزد شحال قلت لك كي نهضر في تخصيصه قال لك كيف اين لي ريكتور دي زينيين انا لي ريكتور يخدم الجيلي جينيرو يترقي الا قد يساتيسفي الشيفانيس وزمير هذا خمين لا لي زيتيديون il doit rendre des comptes il doit désigner le directeur d'un hôpital c'est la même chose les hôpitaux mara les directeurs نسن يقدر يدير لي كونت سي الجنرال اكس لا اكراي كدي ترقيقه كاينيا وياثن دي زوز يانك مازال قبلنا ديك الشم الوالي ثم تدررغات ثيون جيت راشي مفتوحنا رغان لي بيرسون زاجي لي بيرسون موبيليتي ريدويت داخل خمني رغان كي نستفروري تمس مازال يهضرن مازال لكن الهضر يتسن زرام تقرا ولا كاتفرون بلا تقرا ولا شاشايا زنار زاد نكينيا ما مدغرق داكي مازال تبلاني فينا انا قارن باللي ويد باش كنا هاكين لارناك لا بروشين لي زيليكسيون دو لا اونت لي زيليكسيون دو لا اونت غينيون لوكال هضرنا فلاس نانك باللي الميران يحكم منه وياش واه نتفان وياش ستادير انا تبلاني فين ديجا
إلي سوتريتونس جديدا أي روحنا داخل لاميريا باسكو بلانيفين أنا كي أنا دي زيليكسيون تروكي على فونس دونك هذا وين إيش كامل نسن أنا وين داخل لاميريوات دونك خمتا ونا كرت ما ونا تأكل ما ناكل كونسوم دونك ويجي هذا هود التمورث يبان وانا كايا قمت بدا قرايه يعني ياك لي دو شابيتر لي بليز امبورطون لا جوستيس وين كيغاشي بلي زريض الصون اين عصرنات العداله عصرنات العداله قوينا شوف لا بلانيت مارس مي دي سمورت كنت نويانا ياك دوينا ثم زيتنا ضدنا في الارميه هي رغم اللي ماتيماتيك خزر ده الاهتمام بالمدرستين الوطنيتين للرياضيات والذكاء الاصطناعي داخل الكازرنه الذكاء الاصطناعي الرياضيات داخل الكازرنه ما زايد الفغار داخل الكازرنات ما زايد نهضر في كاسكيضين ما زايد شنقري حقيقي يقود مني الهم ما زاي لي توفيق ما زاي لي النزار ثمورت والله ما تعاود حتى في مانيس اغنغن اغسكوجيان اغسنامان اغسفادن اغسلازون اغسنقرن فوالا نكينيا كرابونا راه خمان لا لونغ دو بوا اي تشوغينا ردفير هذه تساقوا هذه ترقيقي بصح ويدي لانس داخل كينيا والله غالب مي ويدي لانس برا تورا يدوفا فرينا لو كوراج نكوني كان زعما الناس ناوي ورا شاكينيا ورا شاكي مسكين سي لي ميليتون دوف سو موبيليزي بور بروندر اون شارج اين من زمر اون دوا بروندر اون شارج لي زونفون إيجوجيان ويدون سالا شو شاغينا لاكوي on doit nous organiser un peu plus 6 millions de Nigland de France l'un du Canada l'un un peu partout dans le monde c'est à nous de nous organiser pour aider un peuple complètement abandonné par un pouvoir totalitaire criminel ونزميرا هذا يخدم ثين وقت الى وين خاطر نزارات ديال لا كوفيد واش يشك يغشات الياس اقدر غاول طهر الياس قيدو طهر ما يحموي وراك نتحبسط مي معليش كلش يعني وي طوال شوك ثاني قلت انا قد غير كي لي كونساي دي مينيستير دي اكسبسيونيل ادسمختير استثنائي دلنا ولا درت الاستثناء هذا ديال الديسيزيون جلس ولا شان شيفر يونا لا توالي اكل نوطاكي ولا شان شيفر ولاش دي ستاتيستيك ولاش ان بلان اون فيزيون ايكونوميك جوديسيير نعرف كيف دي قرار شخص تو لو بلان مجلس الوزراء استثنائي اسكو هو قيد مجلس الوزراء مي ضبك لي باك وكي قرص مدن سي ان بريكولاج ميم با ان بريكولاج مواصله عصرنه الجيش الوطني الشعبي وتطوير قدراته نعم كايني ديالنا ذاكي يعني كايني تنقيط كايني اما كايني مساهمه الجيش الوطني في التنميه الاقتصاديه ليكونومي الارمي يخمم ليكونومي ماشي لي زيكونومي واش ميقارن بدين ليكونومي ها حشيت شو على كيني نزران باللي نكوني مره اقلا غنتولي هكا كاين شو اللي جبت ما طلعت الزودي بطاطا دير روح عسكري وكتزو ناك نتوي مره كوينه لي غوفرنمون مره كوينه الموند اونتي نتوي هنا ما كيخدم اما دير روح ان غوفرنمون اكديفك ان بلان داكسيون بوندون امارة ديوري بغينا ديال يحكم 5 اكتيفي لا بروميير اني داش يخدم على دوزيام اني على تروزيام اني كاتريام اني وهذه بريباري لو سورينسي اين لا سورتينيس بوتيتر ما يقلا يخدم كون شتاكيني يزمر يحيد يقول الشعب وسي سير نوفليير لا كونفيونس هذا كاع كان ينفع نكون اذا كيني تيلمون ماشي الشعب يفوتين ماشي الشعب اللي يديبونا الحكم الور ديجا ثمور ابوندوني الثروات لكن سني هو اسكو ثلا فكيت هذا كاينين دايره لو شيفر بوندون الرزاف اسكو ساكي ديال الحنر ذا كاين اسكو يحيى وما ساكن الشيفر يشور ناظر كي خاص لي الشيفر كاين الشيفر نتراجعوا شويه يخدم دي فوز اسبوار يغاشي نتراجعوا وكاين هنا ويا شاك واش شماني فو اسبوار ني ذاش نخدم سيار قافي هاتا ثورا يا اخي ترجع لا رونطري سوسيال لا ندير دور امشي راه غداف يزمر حالي اذا كينيا انا هضر في لي ميم بروبليم يفر انا هضر يزمر حالي انا كيف دعونا ان كونساي بوينات دي مينيستر كي اكسبسيونيل ديال كلا كيف ديالنا ني الشيفر ني ديجا ما كاين كطار انا كيهضر نقول في كيني مره ديجا اثنا يروح ما مزنا كي واش كيهضر هناك انا كني مثل ما روحن
الى ود طفل الى ويا واش يشمع واش يشمع ندير لي شيفر ذاكي ندير لو بلان داكسيون ندير بار كونتر تسونارا لي زيليكسيون دي تدونا هنا بعد ذلك صدق المجلس على مشروع يعدل بعض احكام قانون البلديه من اجل مجانستها مع نظام الانتخابات الجديد. فوالا اي وهذا يشتاقيني حوايج النثنيا فغانا فازازن فكر لا كونفيونس وذا يفدني وذا يسفتين تذريم تاع قلنا لي زابيسيون هذه غيوانين باللي مثلا سفتي تكنونيه واش كني تبع لون جوستيس كسنا سنه لو بوفوار جوديسيير الرنتروينات المينستر بنات الانتيريور الوغ كو سا نا ريان افوار باش كنا تبع باش البروكيرور هذه تبع اي بعض كي في لا كوريبسيون الا قد يديروا اوتوريزاسيون قيله ميم لا جوندارميري باش تعمل لونكيت يا اما بون اوتوريزاسيون لا مينستر دو الانتيريور وي هات لا ديسيزيون في خدمن باسكو زران بلو تفوتين انا مدن اكسبسيونيل غيني لا زران باللي ويدنسن تاع غيني وي باللي ويدنسن ليكسبسيون تاع غيني اوكان بلان دو رولونس والو نير غوينيان اخطر تاك ما خمم كونساي اكسبسيونيل كغيني تفقد دي بوان مي غيني يقد تفضل السيكتور بارون لاغريكولتور السيكتور بون لاندستري السيكتور بون لا سونتي سوسيال ايدوكاتيف سي دي فولي مرا شكون فولي لا خاص كضينا نوايا ساعه دينين هذا شحال قرغان تيزوزو دي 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 التعرف هذا لي بيرت هذا لي مويانين ساعه لا شحال لاعبات يموتني اكزاكتومون لا شحال لي بيان يروحون لا شحال يغرفزني كارغان لا شحال لانديمنيزاسيون بار باش لانديمنيزن ويكيني اثنا نفك الطون وبعد راه خمضه دوسي كاين شويه سمي ماك تفكن ديسي راه 50 طون جمع هذه شو الله فعلا خمني بغيت الله ديال سرسن 2001 مثل الخاوه راه وزن ما زوج ديال غناره انا قال الى مسيو تبون صافي اش تاكيني صا دي تو سور امارا لي ديسيزيون غاديرها كاع الغوفرنمون ياكيني بس كريم بوتاتا يغال ديالنا كريم بوتاتا لا فراز تنقاروث يعني في البروجي ياكي يتخدم من هكا كي الكومونيكي ياكي إنايا وبعد استعراض مشروع القانون سيدي طلب السيد الرئيس إشراك البرلمان بغرفتيه لتحقيق مزيد من الإثراء والنقاش لهذين النصين الأساسيين. أتفضل شتاقي كان ديفان يعني ومضيق يسفكان البرلمان. Oui, le Parlement, vous avez dit même une chambre d'enregistrement, le Parlement d'ailleurs, c'est juste un décor, jamais des prérogatives vraiment d'un vrai Parlement au sens propre du mot. D'ailleurs, le Parlement, d'ailleurs, il ne mérite même pas le vote d'Italie. La c'est un Parlement sur mesure à la tête de la personne, le président, la stratégie, le pouvoir réel. أنت بغانا ديسا البرلمان في ان بارلمون اورنيزمير اراك ديني ادا وين راه يروحن في صغور الولايات في البوفوار اكزيكوتيف دونك لو بارلمون كان سا ميسيون خدمت كان ذا عكاز نفلس باللي فوالا تاع دي انستيتيسيون دو فاساد خدمت مي ورساينا راه اول جامي تعني البارلمون ني لو سينا في لا ماجوريتي بريزيدونسيال توجور اخذ من تنفيذ قرارات رد يروح لنا في السلطه التنفيذيه دونك جامي قلا ان بوفوار législative au sens propre du mot, il y a des prérogatives. Et il y a que fonctionner la majorité des institutions de l'État, et que les institutions de l'État, chacun du Parlement, même la justice, aucun pouvoir, ou le pouvoir exécutif, et le pouvoir réel, qui les analyses politiques, le pouvoir réel du Zaïre, qui est un groupe, l'armée, même le président de la République, qui est un président de cette Zaïre. C'est-à-dire que c'est le résultat de légitimité, mais il واستكرار أول الشعب الدينوم pour élire les représentants ريسون لا ليجيتيميتي الشعب وقاعد لدينا نهني ظهرا باللي se sont désignés d'une manière ou d'une autre par le pouvoir يساون ظهرا باللي وصاينا الشعب ولازم يكون عن ايكيب كتنير كل افوس الشعب ils n'ont jamais représenté الشعب اكن لا الحال. جوستومون كريم بوتاتا جري نظرانا كذا اما غارفاس ندلنا الهضوره قد لنا كينوثني يظلي
تلا الحاجه كراسن تيذت تعيشي وجزائري تم عيشت بواس ذا تقرا ولا يقف ديال طهر يقلان مازالت تلا تكتي مازالت تحيا قولاون اندات لما كون جوستومون والسناقي شو اسكو انت تكتي وانت ماينوثين الجهه ياكين ولا خرطات وغالد السمانه ياكين ولا اثوار ثيلان داغن اشو قد شناك كوان شتاقي يعني كوازلاقي امس بوتات. Bon, effectivement, je dirais le combat pour un changement radical du système du Mout el-Zaïr, dit que les Hadja ou l'Habsara, une idée impossible à travers, et surtout à ce que le peuple algérien, il est conscient de du système où les Farahara, où il n'y a aucun espoir. Quand il y a شوية l'espoir, هتخير لا أري كينين أرجوت أن دوا بك السيستم خبر يدوني. Il n'y a aucun espoir. ولاش اوكان يعني ولا كل حاجه ديالنا كيجي باللي السيستم رايحه قاعدين لو بروبليم فين ديال المنظومه يجيني الحكم الى قد شونجي باسكو لو سيستم الجيريان اكيليبري عندك هو او السيستم يجي سيستم موتيك دي هو نمبورت كال ديموقراطي ديال المنطقه مورا يجي مقرن اتغلي اتشوتي وتهود وتغلي دونك لو شونجمون راديكال دو سيستم il s'impose. الشعب الجزائري ساقي كومام اون نتاع كي جيت لا ريفوليسيون دو 22 فيفري كريدك لي كونسيونس الشعب شحال يجي بليس دو 12 يجي ليسنا غير بحد لا سوليداريتي غير بحد لونيتي ناسيونال غير بحد تصل حوايج تاع الميتيك ديالولا اون بليس يغال كان تيريسي مليح الشعب ساقي غير البوليتيك دونك لو بوبل الجيريا سي كيستيون دو طون quelles que soient les crises aiguës qui traversent. Est-ce que مازال le peuple algérien قاعد في دار كريم جوستومون ولا 2019 2020 اتص انتكال مدني الشعب جذوذ ثاني فاغ ثاني تفاغ تصيد دينا واش تهضر مسيس من بوجدود خاطر بضندويه تهضر سيس من بوجدود الحكومه تهضر سيس من بوجدود الساقي شاثين ضد جذوذ الجزائري اسكو مازال كان 2019 الساقي بيان سور كما قالت من 2019 مع بالك بليس باسكو الجزائر الجزائري عندنا لي فاس دي ستاسيون سورتو لا بروباغاند دو سيستيم افيك تو لي مويان تاع لي كانون ميدياتيك لا بروباغاند دينيس il a essayé à chaque fois dans des situations accueillies la veille des échéances des élections etc. يتهسي الجزائر الجزائري تكتب في بروماس يقرأت باللي انتينا لي زيليكسيون دو 2012 باللي فوالا ميلان تاع بريزيدون دي 6 mois 8 mois تموت الدائرة تبدل تغل بالجنة في سورتو معروفة هنا في تونس باسكو مية جديدة الجزائر تجي وضد أي رياليتي. التجي جديدة الجزائري ولا لي زوبيتو ديالي ماني تقارني ولا السبيطارات غادي كريز سانيتير مالوريزمون سور لي تيري يفوت زير ولا شي سبيطارات ولاش لي مويان ولا لي زيكول يفوت سور تيري ولا شي لي زيكول ني ولاش لي زامبارات تيريتورني يفوت بلي دي ريان دي تو بلا بلا اي كو لو بوفوار اجي يوادي مازال ديال الكذوبي مازال ديال لي بوست فرومات ولا سيتياسيون لا تفرحه ديال الجيري تنعيش في الجزائري نقول لك تفرحه مليح مليح لو بوفوار داشا دي الجيريان ديغرادي مليح مليح الثقيل الجيريان يتعيشي دي سيتياسيون طري ديفيسيل دونك جاي اكزوز الجزائري الرد في الخبر باللي ولاش الفايده ديال السيستم هذي كو ان شونجمون راديكال دو سيستم اكزمرن هذه تموت واش تجي لك قاضي الشارك ما يمنع عايزين الجزائر وتعالى ولي تموت تجي زلك تجي انا فونسيغ زلك زلك تجي انبنوا الدوله ريخه لنا جديد ثاني مرت مسكريم بوتات قيمتنا نفك تذويل تاع انو تعطي لها طهر سيسترير الا قد يغال ووال يوجدود شحال كان قريتيت الا قد يغال ووال يوجدود يوجدود خاطر ثين اولي نس ذوال يقبع ذنا تصاف اول ذابه امشي كلا قد يغال ووال كيس 62 دي قرني كازن تصمتنا كشحال وكاد موثن وكاد مازاليثن الا قد يغال وجدود قد يغال ووال يوجدود مازال يغال راه يغيد وهو يوجدود يغار باسكو ما كاين قيم من لي زوبيتو ولاش تمتثن تزدارين سداخي وي ماشي ذاك الدود يدي روحان يبود دايني يقن باش كنا نسلك دونك ثورة تمثلت الدويا تنقري فالسن بوكدو غرف خاطر غرف الزدايريه وي ذن الساعه يقرون بلاسين لي زابسون يقلان داخل الكازرنات ياك لي بسيدو ريسبونسابل نيد فساد خاطر لو كان دغا ثلاث دويا
تيدنو هنايا زين داخل لي زوبيتو تيدنو هنايا في كني مويا تيدنو ناغدينين انواع يجزمن الاكسجين بويسكا قارن دي كيران تيجزمن دونك غدينين انواع تي اون كوميسيون دونك انديبوندونت انواع يجزمن الاكسجين انواع كسرغن انواع ماشي ذاك الاخ انو يقنغن بن اسماعيل انواع بلوكين انا تيدري مني وياش داخل لابوست انواع كي ريسبونسابل المونك تقول الشايض ونفذو ويا شامان انواع خاطر ماشي ديوث ترى يمكن ديوث وتتفكى تراك خاطر لي دوماني مره قسر ما تساوت دابا نهضروا فلاسون دايور ما تهضر تفهم معنا دونك ضمان تزويد المواطنين عبر كابيتال التراب الوطني 2021 مازالتنا هضرنا فمان مازالتنا هضرنا فمان مازالتنا هضر انا تي حوايج تودرين غاشي سو سونت اورغانيزي شكشمنا ما داخل خامن واحد انسان خمن لي فرج واحد انسان سوا ناكو خمن سردن وراش فرحت تودرين دونك ثلا لا بوسيبيليتي نبلاويكيا نجمعت دوك لي ريجيون تمورث سدوكيا الناس دايرين ندمل خاطر اكدنا في حاجه خاطر لا كيرا غلطنا سكدود الطهر يغايد هو سكدود يا سرتي يغايد لا ديسيزيون لا ديسيزيون ما تشوف ما تشوفش كاع حاجه تخرج شي نصبح ناخذ تبونا هو يضرب يغايد تكايوتي حاجه انا كنت في غنارا 2019 دوكلن ازداري وعقلنا راه خواني ما كنت تخير تخمن يعجبني ذا الاربعه تيرات ماشي تكير ديال الكيرا دي سمورت يباع كراسي لا ريفوليسيون تيكيرا ولاني اكس دوكي نزداريا اغي من عندي الكيرا تدوكلاني انا تيكيرا ولاني بوغرفه زداريه اكجاني زداريين فهمن لي سالكو لا جنت ميليتير دو لا بوليس بوليتيك نفهم وزمر ما راه تكلخم نفهم خمسة كنوني هو إزدايريين من ظلم ما روح عند 58 لولاية دي 57 لولاية روح تذكر تيجي وزو دي 57 لولاية روح نتذكر وين تعرف قايد 58 باري دونك فوالا كندا بيان سور يوك لي زيتازوني بيان سور لا دياسبورا خمنا كرون ترافاي دونك سا بوسال غاسو يما تسينا ديفيزي انا كي يخدم نزي كاين كي لا كونتر ريفوليسيون سيلونسيوز دانا كي قداش ننسى الذباب مازال تنعس فيك مازال تنعس فيك تقرض زيك لا كونتر ريفوليسيون de toute façon nous toujours ils sont toujours là les agents ils sont toujours là انا تيك دويد دي تهكين لي تيران بور انا ديتيروير انا لا ريفوليسيون كان الظن يوثي حاجه لا تقرا ولا قلت سلكا قطاس الحوايج سبناد تركيزين يتغلال الجزائر خاطر ذنوثني غير يحارب نفس مورت ويجي غتسنقرن اتزنزن انا لاعب زعما الماروك اينات لو بوفوار الجيريان بغا كان زراك اديني غير غاشي باللي البوفوار الجيريان ياكل المخزن الماروك كل ثم ديت اكني تفوايج نورا ونسن دي فرنسا دي امريكان اكني لافن اكني ستن اكني يوث لا كلاس ولا شو اوكان بروبليم يا راسل اتسنو فوين اثن قرد نيت يا راسل جوست باش يكون كلخن باش كنا دينين باللي باش كنا بور رونفورسي على الانتيريور لو سوتيان وناس يعداو البوبل parce que le totalitarisme il a dit le Maroc il a dit le Zaïre donc ça les arrange الساكيد انا يعقد انا وان الماروك انا ادي تشوشوا في الجزائر برس ديال لا ممر ابري واتمير كامنا دون تو لي سونس باش كان كلخن باسكو دون لو فون لا ديكتاتور داكين نبغى نروح لي دو ديكتاتور لي بوبل سي دي بوبل فرار ولاش سي بون فقاون نكزميت راي نكون الياس اولا قالوا خف مسالتاكي اي تشوفي انا ودي في تونيزيا استاذ القانون الدستوري قيس سعيد اللي اونترا يعرفش الدستور يعرفش لارتيكل 26 قلنا لا كونستيتيسيون بغينا ليكستراديسيون بغينا سليمان بوحفص يديش كاع الولايات الجزائر ولكن انت سياسيه الجزائر راح تفصل نيون جوستومون صافي النور فوالا سي لو روتور ترى زادك دينيا ولاش تارولا ما كيقارنا كنيه صراحه الدغلا لا ما مولانيس ولاش تارولا بزاف الصح اشحال قيمي اشحال كيدفنا في الشعب اشحال
الجزائر بارابور مورا الديمقراطيه نظام ميميد بولان الاستقلال سي ان بي جون 60 طون اش حيقيم يقارن كغيني ني بون داك لا فان اني فير لا فان مره هاكو لابد يبواس الى قد قيمنا كيشطح ديما نسن وسينين بلي سي بون حكم ما ميدا الساكيني زمير راه ام بي ام الجزائر غادي يكمل كوينات كوفري داكي بوينا كايني اكدود يجاثن يسار حسن ثورا ما تصويت لي بريسيدونسيال ودي تروح على وكذود تصويت ريفيروندوم كونستيسيونيل ودي تروح على وكذود تصويت على ليجيسلاتيف ودي تروح على وكذود تصويت وين ثلاث لوكال يتمرا ودي تروح على وكذود صافي دار داكشي اللي معناش عقيل كنحكموا بلا كذود تبغي تسمحوا داك وكذود alors que le principe de la gouvernance il se base sur le peuple ذاك ذا غرف في قلان ذا الصح قوينات يحكم ذا نتي الصح لا خي تموت ذا نتا غادي يديسيدين ما كاين كنطارسين الدوايلها انك نورمالمون انا نهضر في لا فيلوزوفي قوينات دو غوفرنونس امكان نختار ازكي وراونا امكان عايشين كدفنا كل مزيان نهضر في الحوايج امان الور كو الاكسجين ولاش لا ميديتيراني يساون لا بلو غروند ناب قوينات لافريك بومان اتساندي للسود اون سيركلي بارلو نسعى ان بروبليم بومان رحت انا فهمت شيني انت عمو كوامان هي ذيك كذا على السكيني السنيني كان وحده جزائريه لا سوليسيون هذه قيم دي ثلويث باسيفيزم هذه قيم دي ذوكليه باسكو خاطر ذوكليه كيني تكاغي شوفوا روينات ارتفعت تكاغي يا وين دوله القانون الدوله اتفنو المؤسسات ماشي سيعرف هذا ميكيني تنميرت الياس قيدو تنميرت طهر سيسرير دار نوضه طهر لحد كينيا الا لا راسومبلمون كوم دابيتود باسكو قرني دجمود النظاره شاك فوا دادير الا لا راسومبلمون الا قد نروح مسل كثره نكونوا نتسالي حاله لا ريبوبليك دي باري بعد هضره في الاسم تطفشي طوح الوقت ادلو على النظام يا في محمد مسكين هذا ديال اسباني باسكو كان سنين وي ذاك سنين اكو اذا ندعوا نكن نكونتاكتي لافوكا ني ديسلكن يمدوكال نفخار فلاسيا فربي نكونتاكتيتن نبغى باش كني غطفن لافير نيا لا نسين لاعب هذا بارامون سوي الناس داخل الحبس ناس نبويا تسين لافوكا زي زافوكا سين لي زافوكيز دبوينا بارامون لي زافوكا ندفنا راه غاس الاثنين النوايا راه مي ذا ساكيني كونتاكتين نتاكي قرب بوسك بوينيد دونك ندير من النية توجور هنا يجري فاسننا يا انظر مش قاس نخدم يعطيك الصحة طاهر مرفع شوية ادلو على السنيض مازال يوصل ان شاء الله طاهر يعطيك الصحة من ديالنا كريم بوتا ميرت حمد وعلي محمد يعطيك الصحة كنا متيكون ولا في قيمة نهار ميشرا وندينا يعطيكم الصحة تساعدنا ان شاء الله قيمة ديالنا